السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كثيرا ما يضطر المربي أو يرغب في تغيير قفص زوجه. لبعض هذه الحالات يكون لدى الزوج بيض وفروخ في العش، لذلك يتساءل المربي إن كان سينقل الزوج لقفص جديد هل سيهجر العش أم لا. في هذا المقطع سوف أشرح طريقة نقل الزوج لقفص جديد ونصائح أخرى. فأول خطوة هو تجهيز القفص الذي سننقل إليه الزوج، وندخل عليه جميع التغييرات حتى ننقل الزوج إليه مباشرة حتى لا نوترهم. الخطوة الثانية لإنجاح نقل الأزواج للأقفاص الجديدة هو إدخال الزوج إلى العش برغبتهم أو إجبارا. لهذا فكما ترون الزوج لا يريد الدخول للعش، لذا سوف أقوم بإدخالهم إجبارا عنهم. يجب التصرف بحذر، لأنه يمكن أن يقوم أي طائر بالخروج أو الهروب من العش، لذا فيجب أن تقوموا بإغلاق النوافذ والأبواب حتى لا يهرب لكم أي طائر، وأيضا ببطء شديد حتى لا تتوتر الطيور. طريقة نقل الأزواج بإدخالها للأعشاش أولا هي أن الأزواج تعلم بأن الفروخ وأن هذا العش لهم، لذلك ننقل الأزواج بأعشاشها حتى لا تتوتر. لذا فإذا قمت بنقل العش ونقل الأزواج لوحدها فلن تعلم الطيور بأن هذه الأعشاش لها، لذلك فبعض الأحيان لن يدخل الزوج لذلك العش حتى يمر يوم أو بعض أيام، أو أنها سوف تلقي نظرة ولن تدخل لها لأنها لن تعلم أن هذا العش لها. النصيحة الثانية أو الخطوة الثالثة وهي تثبيت القفص الجديد في نفس المكان الذي كان فيه القفص القديم، أي نقوم بتغيير مكان القفص الجديد بالقفص القديم حتى لا يتغير محيط القفص على الأزواج، فذلك سيقلل من توترها. كما ترون بعد مرور فقط بعض اللحظات عاد الزوج الذي على اليمين على طبيعته، وبدأ الزوج يدخل للعش ويقوم بتأكيل الفروخ. دخول الزوج وخروجه من العش وتأكيله من الفروخ علامة على نجاح نقل هذا الزوج من القفص القديم إلى القفص الجديد. هذا بالنسبة لهذا الزوج. أما الزوج الآخر الذي على اليسار فلم يدخل للعش بتاتا طوال النهار، وحتى عند غروب الشمس لم يدخل للنوم داخل البياضة، فتلك علامة على عدم نجاح نقل هذا الزوج للقفص الجديد. لذا سنقوم بتكرار عملية إدخال الزوج للعش إجباريا. للأسف لم أصور هذه اللحظة لأنه لم تكن الكاميرا معي، وأتت هذه اللحظة فجأة، لذلك كما تشاهدون فقد قمت بتكرار مقطع الخاص بإدخال الزوج للعش عند نقلهم من القفص القديم. المهم، في حالة عدم دخول الزوج للعش عند نقلهم من القفص الجديد فعليكم بإدخالهم إجباريا للعش وتركهم لفترة هناك.
لذلك دائما ما ينصح بنقل الأزواج عند اقتراب غروب الشمس، حتى نقوم بإدخال الزوج إجباريا للعش ونقوم بإطفاء الإنارة عنهم. فبهذه الطريقة سوف يظل الزوج داخل العش ولن يخرج منه. فعند تواجدهم في العش سوف يقومون بتأكيل الفروخ وبحضانة البيض. فهذه الطريقة غالبا ما تنجح، لكن لتجنب أي مشكل أو أي خسائر فعليك المراقبة جيدا والتأكد من أنهم مكثوا في العش طوال الليل. لذلك فيمكنك لكل فترة أن تقوم بالذهاب للغرفة والتأكد أنهم ما زالوا بالعش. في حالة عدم حضنهم للبيض وعدم الدخول للعش فيمكن أن تقوم بتأكيل الفروخ أو نقلهم لأزواج أخرى. هذه فقط في الحالات الشاذة، لكن دائما ما تنجح هذه الطريقة. فكما تشاهدون فالزوج قد مكث في العش هذه الليلة، وهذا المقطع في الصباح والأنثى داخل البيضة وقد تم تأكيل الفروخ.